الخطابي. تسأليه أول إشي للولد، أنت عزابي؟ بقول لك آه. طب أعطيني بالسعر هذا اللي أنا بدي إياه وأحلى عروس لعيونك. هذا كان واحد من أساليب المفاصل اللي استخدمتهم أم خالد برمضان، وجابت عروض ما صارت على كل سيارات تويوتا.